روحوا قولوا له السوالف مالتي، طبعي تبقى وما اثني حكايتي. الواقف على النهر لا يحكي بغرور، اللي صار بقونيته من سنارتي. المو نشيط وما له عالساتر مكان، خلي يكتر ربعه هاي طلابتي. القاع عريانه وسترها بساط ابوي، الضمت وجوه الغرف طلاقتي، الضمت وجوه الغرف طلاقتي. جناحي كامل بعد ما اعيش على قاع، هناك يم النجمة ماخذ راحتي. طبعي حاجب فوق كل عين انا اصير، وما احب الريش جفي وساقتي. بي عفة ذهب ما خاور رخيص، غالي وبسوق الذهب شرايتي. انا شابع منها ويطرت الشفاق، لكل من بعد شبع بفضالتي. امي من جابتني متنسية بمضيف، الما شبع من زاد شوفا ساوتي. ما صرت جاهل وانا بقماط شيخ، وعمري يومين وبعت لعابتي. اشبيك تعشقت اللبس جنة قميص، صير مثلي عقالي يحلى بهامتي، صير مثلي عقالي يحلى بهامتي. درب ضاوي من كثر ما بي شيخ، ومن ثقل جفك كسرت عكازتي. لحقوا على الضال انا الكاس الكبير، اللي ينعدل راسه اللي يحصلوا شالتي. من ارد صاحب القط المتروسه ماي، اللي بيها لجعه من الشمس مو مالتي. الابره ما عافتني شي تدريني خيط، بي ينطم كل فتق وبراتي. حقهم الوادم يشوفوني ضريح، مطرزة عقدات شافوا رايتي. هي مو حبا بكوا يم دار ابوي، حتى ينعرفون جو لجنازتي. سلامتكم، ما عليك زود والله. علي المنصور. البث والتوزيع الشبكي سجاد القريشي، سجاد القريشي.